صل وسلم وبارك على عين العناية والكنز الهداية وإمام الخيرة وأمير المملكة وزعيم القيامة وشمس الشريعة وذراج الخلة وناصر الملة ونبي الرحمة وشفيع الأمة في يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. كلما ذكرك وذكره الذاكرون أكل عن ذكرك وذكر الغافلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المؤمنين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرابطين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراشدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصابرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القانتين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المركين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المطهرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطاهرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الواجزين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشافعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الهاشمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التوابين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المساكين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاملين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المؤلفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأورئين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأسقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأظهرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأنجبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأشجعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحمودين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المخلوقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الولد آدم أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد البشير والنذير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي المكي الأمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المصطفى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الذهابي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الهاشمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الحجازي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي العربي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الخاتمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي القرشي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الشمس إذا كفرت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع النجوم إذا انكدرت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الجبال إذا سيرت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الإشار إذا أوتلت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الوحوش إذا حشرت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع البحار إذا سجرت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع النفوس إذا زوجت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الموءودة إذا سئلت.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الصبح إذا نشرت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع السماء إذا كشطت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الجميع إذا سهرت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الجنة إذا أزلفت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع السماء إذا انكدرت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الكواكب انتصرت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع البحار إذا فجرت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع القبور إذا بؤزرت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع النجوم إذا طمست. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع السماء إذا فرجت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الجبال إذا نسفت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الرسل إذا أوقدت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع السماء إذا انشقت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الأرض إذا مدت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الأرض إذا زلزلت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الشمس إذا أضحت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الكتب إذا قرئت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الحسنات إذا أظهرت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع السيئات إذا بجزت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الحاجات إذا قضيت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الدرجات إذا رفعت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الليل إذا يغشى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع النهار إذا تجلى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع الأبكار والعشايا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع عدد من آمن واتقى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد من صبح وصلى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مع عدد من صدق ارتدى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعدد النجوم وكواكبها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد السماوات والأرض وسكانها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد سهد وقطراتها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد الرمل والزرع. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد الحصى صخراتها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد النبات وأصنافها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد الحيتان والوحوش. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد الجن والإنس. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد الأيام وساعاتها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد الملائكة وتسبيحاتها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد منازل القمر وساعاتها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد الأرض وما فيها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد البحور ووجهها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد الشهور وأيامها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد غفرانك لخلقك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد إفضالك لخلقك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وأنت على كل شيء قدير. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله. الصلاة والسلام عليك يا من زينه الله. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا رسول رب العالمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك وأزواجك وذريتك وأهل بيتك أطيابك يا سيدنا يا رسول الله صلى الله عليه وعلى آل سيدنا آدم وسيدنا شيث وسيدنا إدريس وسيدنا نوح. الصلاة والسلام عليك وعلى آل إبراهيم الخليل
وموسى الكريم وعلى عيسى روح الأمين. الصلاة والسلام عليك وعلى داود وسليمان وزكريا ويحيى. الصلاة والسلام عليك وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. الصلاة والسلام عليك وعلى ملائكة الله المقربين. ورضي الله تعالى اللهم اجعل ثواب ما قرأت وبركة ما صليتنا على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم هدية واصلة ورحمة نازلة بالقبول ورضوان في الشامل والامتحان نكذبه إلى حضرة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم أعطه الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وبأسه المقام محمود والمعقود والحوض الموزود أدخلنا في شفاعته أجمعين آمين. وامدنا على محبته واجعلنا من خالص أمته والعاملين بكتابه وسنته ولا تخالف بنا عن شريعته ولا عن طريقته واجزه أن أفضل ما جازيت نبيا من قومه رسولا من أمته. اللهم ألزم في الدنيا بإعلاء ذكره وظهار دينه وإبقاء شريعته وتقبل شفاعته في أمته واجزل أجره ومثوبته وابتدي أفضله بالمقام المحمود وقدمه على كافة الخلق المقربين المشكودين. اللهم أعطنا وجهه واسقنا من حوضه بيده شربة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم اجعل ثوابا مثل ثواب ذلك مع مزيد بركة لسانك جانبا القبور والرضوان والعفو الشامل والامتحان والروح والريحان والخيرات الحسان إلى إخوانه من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والعلماء العاملين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم واحسن خلاص المسجونين وفي الدين عن المديونين وارحم أمواتنا وأموات المسلمين واغفر لنا أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين.